دودة بذيلين. هيج. شوفوا سبحان الله. السلام عليكم. شوفوا سبحان الله، دودة عندها زوج ديول. شوف شوف دودة أرض بذيلين. شوف عندها زوج. شوفوا بالتصوير الدقيق. هاولي شوف سبحان الله، يعني عندها زوج. هذه دودة أرض خضراء اللي تعيش في العمق. هاي ليك شوف كيفاش دايرة، يعني سبحان الله، ولله في خلقه شؤون. ليك دودة بزوج. سبحان الله. كما راكم تشوفوا سبحان الله، دودة بزوج ديول. هاي ليك واش تقولوا عليها الدودة هذه؟